سكر فمك، نقز نقز، امشي قدام، امشي قدام، امشي قدام، سكر. اهرب طاهر. ايش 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 ايش، impossible. والله حمى، وينك حمى؟ ça va؟ وينك وينك محمد؟ شبيك؟ ها؟ Normal تخرج في نحيت هكا شنو؟ العبيد. شفت نحى شليغم وعمل نحيت الشليغم واللحيه، شبيك؟ ما تخاف. لا احمد ولا طولت حمى. شعرك محمد. يا ودي شبك في سمايا. Impossible. هاي نمشي هاي. يا اخي انت ربي بعثك ليا قذاف هالليل كلب. برافو يا شنو؟ ايش بيه؟ وطولت شعرك زياده، ما شاء الله عليك والله. يا ودي. محمد طول شعره، مش بيك قصرت؟ مش قلت ما عادش دوش؟ هاك شربت بالمية، ما عادش دوش. يا ودي اسمعني. إيش انت بيك؟ بعثك بيه، صلي على النبي. ربي بعثك ليا. اختي اجري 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 اجري، اسبق اسبق، اجري اجري، اقف اقف اقف، قلت لك اقف اقف. اختي نفدكوا معاك، شبيك؟ ايش ايش، نحي نحي، ايش ايش ايش. اختي نجحت معانا في casting تبع سباق الخيول. نعم. Course زويل. شنو هذا؟ كنت قولي course زويل في الاخر. نعملوا الشعبية. Casting للواحد، شبيك؟ انا casting. ها هوكا السيد يصور. Normal. انت والله Normal. ورا اختي. Normal. شبيك ما تحبش casting؟ هي casting تعوزني. عاملين لها athlète، نهزوها. شنو athlète؟ ها هوكا السيد شبيه؟ يصور وهيك كرب، السلام عليكم. Normal. ها هوكا السيد. شنو athlète؟ Normal هكاك تعمل لي؟ شو عملت لك؟ هكاك تكتب على بنت الناس في الشارع. شو اخي بقى يا عشب باهي باهي.